نكمل مشوارنا ونشوف المحلات الأخرى والطيور الثانية اللي موجودة. عندنا الصفة هذه أكثرية جيرات قراميش، يكون 50-50 3/4 7/8 لهن مسميات كثيرة. الطيور هذه جدا حساسة للمبتدئين، والاعتناء فيهن يكون صعب، لكنهن طيور يعني شكليا جدا أجمل. وبنشوف مثلا الصفات الأخرى اللي موجودات هني. أنا أكثر اللي أشوفها حاليا قراميش موجودة، وفيهم القراميش الشقر، ألوان نادرة وألوان فاخرة في القراميش، والحرار كذلك. هذه من القراميش الشقر، طير جدا جميل. مثل ما أقول شوي أصعب نقلة للمبتدئين، لكن الطيور جدا فاخرة هذه. ويوم تظهر عندك قرموشة تيك سبوق، يعني صدق يعني تبرزك أنت كصقار. فطبعا أي صقار لازم ينقل قرموشة على الأقل مرة في حياته، على أساس يعرف كيف يتصرف معاهن. جدا حساسات، ويبالهن تربية، ويبالهن صبر أكثر عن الطيور الأخرى. فالمهم هذا الطير الحين نحن نسميه جرناس بكر. مو بغلط الواحد المبتدئ ياخذ له جرناس بكر للتعليم، بالعكس ان الطير يكون مدرب موسم كامل، ويبدا المبتدئ ويا الجرانيس هذه ويتقدم معاهن، هن يقدمنا في موضوع التدريب، لان اوريدي يكون متاسس وعارف وفاهم. خطورة اختيار الجرانيس للمبتدئين انك ما تعرف تاريخ الطير بالضبط، كيف اندعى، كيف انهد، شو صاد، شو ما صاد. يعني انت ما تأسس الطير بنفسك، حد غيرك أسس الطير وانت بس تكمل عليه. وعندنا بعد طيور على الشبة نتكلم عنهن، اللي اشوفه هني في تبوعة، في شواهين، جيرات حرار، يعني طيور كثيرة ما شاء الله موجودة. وفي جرانيس نشوف من ورا، بس خلني أفسر لكم الأشياء اللي قاعدة نشوفها واللي أنتم تشوفونها، وأشياء يوم تون السوق ولا تون تختارون الطير تعرفون اللي قاعدين تجلبون من الطيور. فهذا نحن نسميه مثلا جرناس بكر. جرناس البكر عنده الريشة الجديدة هاي طالعة، وهاي ريشته القديمة يوم كان فرخ، فعمر الطير يكون سنة، وتهيس على أمواسه بعده مبجي شوية في الأمواس. الجرانيس تصبر عليه هنا لين شهر 10 يجهزن. وعندك هذا بعد جرناس بكر، لو تشوفون الغسلة بعد كيف طالعة، تتقربون تشوفون الريشة، أباكم تشوفون فرق في الألوان. هذه الريشة الجديدة، وهاي ريشة العامية يوم كان فرخ، هذا كان لونه الأساسي، وهذا ريشة الجرناس. وتشوفون الطير ترى مبجل، هذا الموس تو طالع، يعني لين ما يبس الطير هذا يباله تقريبا 3 ولا 4 أسابيع. وهذا بعد جرناس بكر، هذا ما غسل نفس أخوه، غسلته اختلفت شوية، غسلة الطير تأخرت، تختلف عن أخوه. الأسباب كثيرة نقدر ندخل عليهن بعدين ونفسر ان الطير ليش ما غسل. الذيل تشوفونه كيف، فهذا مثلا يوم يجي المبتدئ لازم يشوف الأشياء هذه، ان الذيل شوي منعوي ولا يعني منكسر. الطير شوف اذا مبجي ولا لا، مبجي شوية في الأمواس، لكن نفس النظام. هاي الريشة القديمة من السنة اللي طافت تيك الحمراء، وهاي الريشة الجديدة ريشة الجرناس، فيسمون الطير جرناس بكر. وهذه جير قرموشة، نوع الطير جير قرموشة، وسن الطير نسميه جرناس بكر. هذا من الجيرات، جيرات حرار، جير حر صغير. عندك نفس الموضوع، الريشة بعدها ما كملت، تشوف الموس واصل تقريبا فوق النص، ريشة الفرخ، وهاي ريشة الجرناس.
هن يسمونهن جيرات حرار، جرناس بكر. فاللي بيدور جرانيس يعني يشوف الاشياء هذه ويحاول يتفاداها. ونفس الشيء ارض الطير، ارض الطير هذه تدل لصحة الطير. طول الصايد هل انقص ولا ما انقص، تشوف اذا الطير له حفاة ولا في سومار. وطبعا الفطية بعد تشوف هل باذرته مكسورة ولا لا، الاشياء هذه. هذا جير تبع، شوف جير تبع، هذا فرخ، هاي كلها ريشة الفرخ فيه. طير يعني صراحة من الصفة هذه تشوف الطير يعني جدا جميل. هذا مثلا بعض الطيور اللي الناس والمبتدئين يجون يدورونها، واسعارها تتراوح في الاسواق وتختلف طبعا من محل لمحل، من شركة لشركة في الانتاج. هذا جير حر. اول شيء لاحظت يعني في الطير انه في ريحة، وهذا يدل الى قرحة ولا شيء في حلج الطير. الواحد يعني لازم يشوف الاشياء هذه. انتم طبعا ما تقدرون تروحون، لكن انا يوم تقربت من هذا الطير روحت مثلا ريحه في بادرته. هذا طبعا من الفطريات ولا من البكتيريا ولا الاشياء هذه، لكن الطير هذا غسله جميله جدا، فتم المقيض عنده جيد. الحيول يعني انا ما باكم تدققون في اي من المزارع، اباكم تاخذون الطير على قصته على ريشته. اباكم تشوفون مثلا الجير تبع هذا، اباكم تشوفون امواس الطير، تشوفون امواسه كيف تعبانه شويه. امواسه شوي تعبانه الطير، يعني هذه يباله عنايه، يباله غسيل اساس انه ترد امواس الطير بطريقه افضل. فمثلا الواحد يوم يجي يشوف الطير ينتبه على الاشياء هذه. يعني براويكم الفرق، هاي الامواس شوي متلمه ولا تعبانه في الطير، ريشته الباجه جميله. واذا بتشوفون هذا الطير تشوفون فرق الامواس. مثلا نشوف الطير هذا جدا جميل، جير تبع. يعني حق المبتدئين يشيلوا لهم طير نفس هذا. بس خلونا نتقرب، اباكم تشوفون باذرة الطير. شوفون هذه يسمون الخناير، مثل ما اقول لكم مرات يخيطونها. انتم لازم تشوفون الاشياء هذه، خناير زينه. عندك فطية الطير يبالها شوية حف شوية قص، فالطير لازم تحافظ عليه. ونشوف ارض الطير الحين، نسوي تقربوا على ارض الطير وتشوف هل الطير محفي، هل في سومار؟ لا. طبعا يوم الطير وحش لازم تعتني. شوف عدية الطير، هذا الطير مثلا الحين اتهيس على عديته وايد ضعيف، جدا جدا ضعيف الطير. تشوفونه متواكل، جدا متواكل الطير. هل في ضبة الطير؟ ما في ضبة، يعني ما انصقر الطير. الضبة صعبة، يعني اذا يركبون الضبة بسوبر جلو يرصون على الريشة صعب انك تبطلها. فهذا ينعرف اذا الطير مصقور ولا لا من العلامات. لكن هالطير ما انصقر، وتقدر تشوف مثلا في ينب الطير هل في خياطة ولا لا. الطيور اللي تنأخذ من السوق وتروح المستشفيات للتخبيج يخبجونهن، ودوم بتشوف الخياطة في ينب الطير. فهذا الطير ما انشرى ولا انفحص يعني من قبل. في بغمة يعني بسيطة، بس هذه ما تأثر وما يخصها. خلوا الطير مثلا يرتاح شوية على المنقلة قبل ما نكشف عنه. أبغى أشوف رأس الطير. نرخي عن البرقع نشوفه. تلاحظون على مناسمة شوية وارم يعني، لكن هذا من البرقع، يعني البرقع مو براكب 100% على الطير. نكشف عنه ما شاء الله.
بس نظرة الطير تشوفه شوية بس، لأنه وحش بعدك ما تقدر تسوي ولا ترببه. بعد درق يبا يخفق الطير. خليه يرد. ايوه انا ترى وايد احب القراميش، وايد احب القراميش. مثلا عندك هاي القرموشة شقرة جدا جميلة بين الصفة هذه، والله كلهن حلوات صراحة. بس خلونا نكشف عن هذه ونشوف شيفتها كيف. نظرتها جدا جميلة القرموشة، راسها حلو. طبعا انا قلت لكم مثلا الجيرات تبوعة، والتبوعة كسرعة اسبق، ريشتهن تنكسر اسرع عن القراميش ولا الحرار. ريشة الحر ولا القرموشة تيك شوية انعم، فالاعتناء بالريشة تكون اسهل. شيك مثلا وفحص الطير يعني كأول نظرة نفس الشيء. بادرته شوي محفوفة قبل، بعد البادرة قاصينها قبل شوية. خلونا نكشف على الطير نشوف شكله. شوفوا الأشياء اللي أشوفها في الطير، لازم تشوف عين الطير. الطير المريض عينه بتكون صغيرة ولا مويم الطير، هاي ما شاء الله عليه عينه كبيرة. شوف بس تاخذ أول انطباعات في الطير. احنا بنكشف عن قرموش ثانية وبنشوفها. نشيك على أختها هذا شوي يعني كلون أغمق عن الثانية، حجمها شوي أكبر. مثل ما أقول لك نشيك على الريش، نشوف إذا في خياطة في الطير، نشوف إذا في صفرة ولا ضبت الجهاز ما في. صحة وسلامة الريش. ونفس الشيء في البادرة شوي طويلة يبالها خف. هاي الأشياء يعني من الأساسيات. الحمد لله الطير ما فيه حفاظ ولا فيه سومار، ريشته سليمة والحمد لله. المهم خلونا بنكشف عن الطير وبنشوف راسه كيف. عينه ما شاء الله عليها صاحية. شوفوا البرقع بعد من داخل، البرقع من داخل ترى مهم جدا، تشوف إذا يضرب بالطير ولا لا. تشوف تحت مدامع الطير نفس الخرس، يعني هذا البرقع غير صحيح لازم يتبدل. الردة. وفي خطورة إذا البرقع غير صحيح على الطير يحج عينه ويصيبه بالعمى. فالأول كانوا يقطبون الطيور، والقطاب يعني للطيور الوحاشة من رأيي أفضل عن البراقع. يعني صعب أنك تحصل برقع يوز للطير، ولكن بنفس الوقت التجار يعني ما يهتمون في هالشيء. أي برقع يحصلونه يحطون على راس الطير، مو بهمهم هل هذا يدق العين ولا لا.